في صيف عام 1941 وفي عز الحرب العالمية الثانية وعز الهجوم النازي على روسيا وبالتحديد مدينة لينينغراد المحاصرة، كان الملحن ديمتري شوستاكوفيتش يعزف في المقطع الأول من السيمفونية السابعة لأصحابه. بمجرد ما كمل عزف الحركة الأولى العملاقة، المقطع اللي يوصف الغزو الألماني، فجأة وقف العزف بسبب القصف وبدت صفارات الإنذار. شوستاكوفيتش وقتها كان يألف في السيمفونية السابعة ما بين توكاتا كرجل مطافي يطفي في نار الغارات، قصف وحصار مات فيهم أكثر من 600 ألف شخص. يقولوا له يا شوستا اطلع من لينين، تعال نرحلوك، اهرب انت وعائلتك. لا، شوستاكوفيتش مسكر راسه يطفي نار الغيرة في الليل ويكتب موسيقى في النهار. تحمل شوستا الظروف الرهيبة هي لمدة شهر، وفي الأخير وافق انه يمشي يكمل السيمفونية في العاصمة المؤقتة سامراء، وفعلا كملها في نهاية العام 1941. وتو نحكي لك بعدين علاش مهمة السيمفونية هي. شوستاكوفيتش كان رجل ضعيفون وقلبه كان ضعيف، لكن أعظم خدمة ممكن يقدمها للوطن حتكون انه يستمر في ممارسة فنه بدل من الخدمة في الجيش الأحمر. تقريبا كل ممالك وديكتاتوريات قادت العالم الديمقراطي على مدار آلاف السنين كلفوا فنانين لصناعة محتوى لخلق دعاية أو بروباغندا لتوليد الدعم الشعبي للحروب وتحفيز الناس على تقديم التضحيات. لكن في نفس الوقت زي ما الحكومات كلفت فنانين، حتى المنظمات المناهضة للحرب كلفت فنانين لفتح الحروب ومناهضة الدعم المادي لها. وأكيد هلبة فنانين أنشوا بشكل مستقل أعمال تدعو للسلام. السؤال هو، هل الفن أداة حرب ولا أداة سلام؟ لو الفن يساعد الناس تفهم بعض، علاش نستعمله فيه في الحروب؟ وهل يقدر الفن يساعد في بناء السلام وكسر الحواجز بين الفرقاء، ولا يقعد ديما الفن وسيلة تجميلية وترفيهية ما تقدرش تصنع واقع على الأرض؟ أهلا بكم في الحلقة هذه من مش موضوعي، معي أنا غادة الشريف. الفن ليه هلبة تعريفات وممكن تريح وانت تبي تلقى له وصف محدد، لكن بشكل عام الفن هو أي شيء صنع باستعمال الخيال وعنده هدف، زي انه يعبر عن الجمال والأفكار والأحاسيس. الفن سواء كان على شكل مسرح أو نحت أو غناء أو رسم، يقدر يكون وسيلة للتعبير عن المشاعر زي الغضب والارتباك والسعادة والحزن. لكن في نفس الوقت الفن يقدر يكون موجود لغرض الفن وخلاص. الفن مش شرط انه يكون ممتع من الناحية الجمالية، ولا شرط انه يتبع قواعد ثابتة. الغرض من الفن ومن كل قطعة فنية حاجة تخص الفنان اللي صنعها. الفن يستعمل فيه الإنسان على مدار التاريخ باش يسلط الضوء ويعالج القضايا زي الظلم والمساواة الاجتماعية والاضطهاد الثقافي والاستقرار السياسي. في هلبة أنواع للفن، لكن في الحلقة هذه حنركزوا أكثر على دور الموسيقى بالذات. الموسيقى كانت جزء أساسي من الحرب من آلاف السنين. صح الماكينات والأدوات تغيرت على مدار العصور، لكن رسالة الموسيقى وقت الحرب قعدت هي. على سبيل المثال اليونانيين في حروبهم كان يقودهم عازفي الفلوت اللي عزفوا الأغاني باش يرفعوا معنويات الجيش، واستعملوا الآلات النحاسية وآلات الإيقاع. نفس الشيء كان يصير مع الجهة الثانية مع أعداء روما السلتيين اللي حاربوا بمجموعتهم الخاصة من الأبواق والطبول ومزمار القربة الزكرة. كانت الزكرة شيء أساسي في المنظومة العسكرية الإسكتلندية، لدرجة أن بريطانيا منعتها بعد خسارة جيش الأمير تشارلز في عام 1746. بعدين رجعوا ردوها بعد ما ولى عندهم كتايبهم الإسكتلندية الخاصة تحارب معاهم بعدها بشوية. يعني ما دام من المستفيد علاش لا؟ ومن ينسى ذكرة قريش في غزوة بدر من فيلم الرسالة. وبهيك تبنت كل أمة نغمة المسيرة، المارش الخاصة بها، واللي هو بشكل ما يعتبر جد النشيد الوطني. وكان على الجنود إنهم يحفظوه هو ومجموعة النداءات الثانية اللي ليها معاني مختلفة مفيدة في توجيه الجيش في الحرب. لأن أنت متخيل صوت البارود والتخبيط في المعركة، قدرة الجندي إنه يسمع نداء موسيقي واضح يعطيه تعليمات كانت شيء مهم جدا وسط دخان المعركة. يعني على سبيل المثال ممكن يكون في رتل على بعد كيلو، كيف تقدر تعرف بسرعة إن عدو أو صديق في حالة إنك مش قادر تشوف الراية متاعهم؟ صح، إجابتك مزبوطة، تقدر تعرفهم من موسيقى المارش العسكري متاعهم. خليني نحكي لكم على قصة عبيطة شوية. في معركة أودينارد عام 1708 حرب 30 عام، قدرت مجموعة العازفين من قوة ألمانية إنها تخدع الجيش الفرنسي النمساوي بالموسيقى وخلوهم ينسحبوا. كيف؟ الفرقة الموسيقية عزفوا نغمة الانسحاب الفرنسية ذا فرنش ريتريت، عزفوها بشكل مقنع لدرجة أن جانب من الجيش الفرنسي فعليا انسحب من الميدان، الحاجة اللي أعطت الجيش الألماني أفضلية على أرض المعركة. ومع بداية الحرب العالمية الأولى لعبت الموسيقى دور أكبر بهلبة. كانت الأغاني الوطنية جزء مهم من الحرب لأنها ساعدت في تذكير
مش بس الجنود لكن حتى عامة الناس. علاش هم أصلا يحاربوا؟ الحرب من أصعب الأوقات اللي تمر بها الدول والناس. من التاريخ عرفنا إن الموسيقى استعملوها الدول باش يساعدوا الجنود على التأقلم والتعامل مع الصدمات والتوتر والمشاكل اللي تسببها الحرب. سيمفونية ديمتري السابعة تتذكر فيها اللي كان يخدم فيها عادي طبيعي جدا، بعدين فجأة ولت سيمفونية تعبر عن المقاومة في مدينة لينينغراد. ديمتري قدر يكمل السيمفونية بعدها بسنة، وفي أغسطس من عام 1942 دار تسجيل صغير تهرب بالسر عن طريق طهران والقاهرة، وقدر إنه يوصل لنيويورك. بهي علاش السرية هذه كلها؟ هي في الأخير سيمفونية، ما هي شفرات أو معلومات عسكرية أو مواعيد هجمات، لكن هذا كان الواقع بالنسبة لعمل فني قادر إنه يحرك الملايين. وفعلا بعدها بشهور في وقت حصار قوات المحور لينينغراد وسقوط آلاف الضحايا، عزفتها أوركسترا أرتورو توسكانيني على الراديو في نيويورك. ملحمة بقاء أسطورية سمعوها الملايين، والعمل مازال يعتبر بمثابة شهادة موسيقية على 27 مليون سوفيتي ماتوا في الحرب العالمية الثانية. الشهادة هذه لو كانت لقيتها قوات المحور كانوا على طول قضوا عليها. علاش؟ لأن أي دكتاتور يفهم شوية في الدكتاتورية يعرف أن الثقافة عندها تأثير كبير على نفسية وعقلية الشعوب. مقطوعة تعبر على تكسير القيود والمقاومة حيكون لها رد فعل إيجابي على المقاتلين، فأكيد حيحاول يقضي عليها. وفعلا تدمير الفن يستعملوا فيه الأنظمة على مر العصور لإضعاف معنويات الخصوم وقت الحرب. الأعمال الفنية والهندسة المعمارية المهمة في الحروب ما تدمرش من غير قصد بس، بل يتم تدميرها أيضا عن قصد لإثبات الإهانة على الخصوم لتاريخه وقيمته وثقافته. يعني نشوهلك موروثك الثقافي لأنك ما تستاهلش تعيش. في ليبيا وفي عز الكفاح الشعبي للتخلص من الدكتاتورية في العام 2011 أغاني زي شدي العزم يا مصراتة وطرابلس يا عاصمة ليبيا وأو بنغازي وغيرها من الأغاني كانت توحد في الناس وتفكر فيهم علاش يقدموا في التضحيات هي. وبعد ما تنتهي الصراعات الموج يهدى، يجي الفن باش يلعب دور في توحيد الناس على السلام بعد ما وحدهم في الحرب. أسطورة الريغي الجامايكية بوب مارلي فنان السلام اللي وحد هلبة شعوب تحت نمط الموسيقى متاعها، وبالأخص أغنية وان لوف اللي حققت نجاح عالمي سنة 1977 في القارات الخمسة بدون تمييز. الأغنية اللي نادى فيها بالسلام والأخوة الإنسانية بين جميع الأعراق والأديان ونبذ التعصب في العالم. في نص السبعينيات زادت المشاكل السياسية في جامايكا وتحولت لحرب أهلية حقيقية زاد فيها مستوى الجريمة، لدرجة أن حوش بوب مارلي أيقونة السلام تعرض لهجوم حتى هو عام 1976. ومع هذا دار البوب حفلة موسيقية بالبلاش بعد الهجوم بيومين باش يحاول يقرب الأطراف من بعض، وفعلا جو تفرجوا عليه من الجهتين. أمثلة بوب مارلي لا تحصى على مدار التاريخ، ناس استعملت الفن في نشر قضايا السلام والتوعية بالمشاكل اللي يمروا بها. في وقت حرب فيتنام هجوم الإيقاع وطاقة الجيتار الهائلة في موسيقى الروك الأمريكية كانت هي أكثر شيء يعبر على حالة التخبط والارتباك اللي عاشوها الجنود داخل الغابات في فيتنام. جانب كبير من الفنانين كانوا معارضين للحرب وتجسدت العدائية هذه في الموسيقى، فجت أغاني بوب ديلان وجون موريسون وناشان ديانغ وفرق البيتلز وذا دورز باش تولي مكبر صوت يعبر على جيل متلخبط ومرتبك وتفرض نفسها كواحدة من أكثر أشكال الاحتجاج اللي نجحت في الفترة هذيك. في هلبة مبادرات مقصودة وغير مقصودة على مدار التاريخ زي الحفلات الموسيقية والمهرجانات والمعارض والأعمال الفنية المشتركة. الفن عنده دور كبير يقدر يلعبه في المرحلة الجاية. الفن يقدر يعطي صوت للناس اللي ما تقدرش تعبر على نفسها بالكلام. الفن يعطي في مساحة للفئات والأقليات اللي صوتها ما يوصلش. الفن عنده قدرة على إنتاج محتوى مادي، حاجة ملموسة فعلا تقدر تشاركها الناس وتوصل للكل. فزي ما شفنا الفن سلاح ذو حدين، يقدر يستعمل في الحرب لجمع الشعب وتقوية الصفوف ورفع المعنويات وحتى توجيه الجيوش، ويقدر يستعمل في نشر السلام في إنه يكون لغة تعبر على كل الناس وتقرب الفرقاء من بعض. لهذا اجبد الجيتارة اللي داسها لك سنين، اشري الخطاط اللي كان عندك نية فيه، غني لما تبدأ مكسل ومثل كل الأدوار اللي خاطرك فيها، لأن ما تعرفش السيمفونية أو الصورة أو اللوحة اللي بتوحدنا ممكن تكون أنت اللي مدايرها، فما تقولش مش موضوعي.